سلام المتابعين ديال كايجي 700 ام والاصدقاء، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. هذا الفيديو هذا درتو قبل ما ندير واحد اخر اللي هو يعني سكريبت، اللي هو غادي يكون بورقه وستيلو، غادي يكون واحد البحث يعني علمي لغوي الى اخره. حنا كنخرجوا شويه من هذا الشيء، داير لكم دابا داكشي لايف كما قلنا ارتجالي. غادي نجاوب فيه على واحد السؤال الذي يطرح نفسه، يعني دائما كيلح عليا هذا السؤال. كاينين شي رسائل كتجيني والصراحه كيسولوني على الكوتشينغ. واش كنتخلص كناخد فلوس باش نعطي الناس كوتشينغ، الناس اللي هما سيلفر وجولد وبرونز؟ واش كنتخلص منهم باش نعطيهم هكا مساعدة تيبس اند تريكس باش انهم يكلايمبيو؟ ما كنشد حتى شي ريال دابا. علاش؟ لانني كنشوف راسي مازال ما كنستحقش انني نتسمى كوتش اوفيسيال. هادشي اللي كندير معاكم من النهار الاول كان دائما اماتور، ودائما كما قلنا غير كنردو واحد المعنى لهاد لاشين. هاد لاشين هادي ديالي ما عندها حتى شي معنى وفاشله يعني، وما غادي يمشي بها حتى شي بلاصه. انا عارف هادشي، عارفو، وسمحوا لي بزاف الا ما كنتش كنجيب مشاهدات، سمحوا لي بزاف الا ما كنت كيحسب لكم انا غابر، لودونس ديالي كبيره بزاف. ولكن راه شي وحدين تخيلوا معايا واحد 80% ديالهم ما عارفينيش دابا راه كنلوح فيديوهات في يوتيوب. هادشي كاين يعني، الانترنت خطيره وغريبه جدا. فهاديه يعني ما تنتقلقش ولا شي حاجه. كما قلت لكم هذاك الكوتشينغ اللي كندير بحال قلتي غير كنرد واحد شويه د الاعتبار على هاد لاشين هادي. كنبغيو نوصلوا حتى انا كنت واحد النهار سيلفر وما لقيتش اللي يعاونني، فهمتوني؟ داكشي علاش كنبغي نشد بيد هذوك الناس وكنعاونهم انهم يكلايمبيو. وفعلا كيوصلوني رسائل كيشكروني، وانا دوك الرسائل ديال الشكر راهم هما الخلاص ديالي انايا. كيقولوا لي انت انا طلعت بسببك كذا وكذا. انا ماشي طلعت بسببك 100%، ولكن انت حليتي عيني على واحد البوان دو في اخر، فهمتوني؟ هادشي اللي كندير في الكوتشينغ. في الكوتشينغ يقدر يكون 100% صحيح، ويقدر يكون فيه واحد النسبه قليله انا صحيحه، وداك شويه ديال داك الراي المغاير هما اللي كيحلوا العينين ديال بزاف د اللاعبين على شي حاجات اخرين ما كانوش فكروا فيهم، فهمتيني؟ بحال كتجلس مع شي وحده في هكا في قهوه ولا كذا، ملي كتبداو تهضروا راه ديك الهضره اللي كتجبد منه كتحل عينك على بزاف د الحوايج ما كنتيش عارفهم نتا. واخا كي الاخر كيهضر معاك بولشيت، ولكن يعني حل عينك على بزاف د المواقف. اوكي، باش ما نخرجوش من هذه القضيه نرجعوا دابا للكوتشينغ. واش كنشد كما قلنا فلوس؟ لا. واش كنعطي لي كوتشينغ بريفي؟ اي ديبيندز. الدراري كيجيو عندي بنادم في بروفيل كيقول لي عطيني كوتشينغ بريفي، ما كنوصلش معاه لدرجه نسبكتيتي، ولكن ملي كندخل او بي جي جي كيبانوا ليا شي حاجات ماشي تلهي، مثلا ما شريتيش الواردز، كتلعب لي الشامبيون بزاف، ما كتسي اسيش، كيدي اي ديالك خايب، داكشي كيبان، فهمتوني؟ كيوصلوني عاوتاني رسائل ديال شي وحدين كيقول لك تفرجنا في الفيديو ديالكم وما نفعوناش. راه كنقول لكم الا كنتي سيلفر وجولد وكذا وكتسبيها في التيم، راه صعيب عليك انك تكوتش، صعيب عليك انك تيمبروفي الا كانت عندك واحد العقليه اللي ما كتبدلش. خاصك ما تكونش براغماتي في الحياه، ما يكونش عقلك بحال الحجر، ما يمكنش هذا. لا، خاصك تهرس هذوك الافكار اللي عندك اللي هما غالطين، هرسهم وعاود بنيهم من جديد. خلي خلي واحد الراي مغاير انه يدخل. واحد اللاعب اللي هو سيلفر 1300 جيم ولا كذا asks for my help، وملي كنعطيه الهيلب مثلا كنقول ليه حكا لعب الشامبيونز قلال، لعب كذا، كيمشي ليا لا حكا تيم فايت ما كنديرش فيه مزيان، لا حكا كاين شي شامبيونز او بي بزاف وشي شامبيونز ماشي او بي. اتس نوت اباوت ذا شامبس الدراري. يعني اسمعوا لشي نصائح اللي كاينين في هذوك الفيديوهات السابقه، راه بحثت لكم بلاي ليست هنايا اللي تحت في الديسكريبسيون فيها كلشي. دابا سمعت يعني سمعت باللي كاين واحد السيت مغربي غادي تحل ديال الكوتشينغ، وقالوا لي واش يمكن لك تدخل فيه، كيطلب دايما جوج للفوق. ممكن هذه مبادره مزيانه ان تخلي الشباب المغاربه اللي كيكونوا دايما جوج الفوق انهم يعني ربما ما عرفتش بالضبط شنو السيت، واش غير بلاتفورم وسيط ما بين التلميذ والاستاذ يعني.
ولكن يدبر بنادم على مصاريف، ويدبر كذلك على واحد لو ستاتيو وكذا. انا دابا عندي لاشين ديالي مازال دايموند فور، نقدر ربما الى السيزون اللي وراها وصلت لدايموند جوج نقدر نشارك معاهم في هذاك السيت. الا ما شاركتش معاهم في هذاك السيت انا كندير الكوتشين ديالي هنايا اللي عرفتو كندير. الكوتشين ماشي ضروري يعني يكون عندك واحد الايلو اللي هو كبير، ضروري من الايلو مثلا يكون دايموند جوج ولا ماستر. الا كنتي تخلص وعا معايا، الا كنتي تشد فلوس ديك الساعه خصك تكون كابابل، عندك ديبلوم عندك كذا. ولكن الا كنتي كدير كوتشينغ هكا فري راه ممكن تكون انت جولد. انا فاش كنت جولد كنت كنكوتشي برونز، بحال هكا كطلع في واحد ديفيزيون كلك تكوتشي الديفيزيون اللي قل بداكشي اللي عرفتي، وكتصدق الدراري. ما تخافوش من هاد القضيه، بغيتو تعلموا الكوتشينغ بوحدة داكشي اللي عندك، حط راسك في بلاصه الاخر وعاد تشوف الافكار اللي عنده ماشي حتى الليل وغادي تصححهم ليه. بالنسبه لواحد الخطا اللي هو شائع يعني في سيلفر واللي مزيان باش نحيدوه في سيزون 11، ملي تبدا سيزون 11. انا ما كنقول لكم هاد القضيه ديال الامبروفين دابا وكنحس بواحد الذنب عندي الصراحه، ولكن انا حاولت هاد السيزون هادي باش انني امبروفي، ولكن ما امبروفيتش فوق دايموند فور. سمحوا لي هادشي اللي كاين، وراني حبست الجيم بلاي، حبست مول كارطا من تقريبا 1 مارس. ما لحت والو ديال مول كارطا. عرفتو علاش؟ لان هادشي د كوفيد دخل وما كنلقاش يعني عندي بيسي واحد كنبغي نقصر وفي نفس الوقت الابلودي فيديو خاصها نهار. الا بغيت نلوح مثلا جيم بلاي في يوتيوب خاصني نتسنى نهار بلا ما نقيس البيس، وكنا ديك الساعه ديجا كونفيني ما كان عندي فين نمشي، وكان البيسي ديما عامر وكذا. المهم انا ما حد ديما امبروفيتش، مول كارطا كيبقى حابس. ان شاء الله نقدروا نرجعوا في السيزون اللي وراها بشي سيريه جديده ديال مول الكارطا. نقدر نستعمل جوج بيسيات، نولي نصور جيم بلاي نحطو في البيسي الاخر يتشارجي عليكم في يوتيوب ونكمل التقصير ديالي انا بالكاوتشي. ربما هادشي اللي فكرت فيه دابا. مين وايل راني مريح. كما قلت لكم انا الحلم ديالي يعني كان غنوصل بلاطو واحد دايما فوق صافي، ونبقى نكوتشي الناس اللي هما صغار ونعاون ندير واحد المحتوى واحد الكونتوني في لاشين. وهادشي اللي درتو. واخا كنقول لكم امبروفيو الدراري وانا ما امبروفيتش سمحوا لي بزاف. كل واحد يعني عنده واحد الانتكاسه. انا من نهار بديت ما كانش عندي واحد الانتكاسه، ولكن هاد السيزون هادي هي اللي فين داكشي لاشيت صراحه لاشيت. ما عندي ما ندير. السولو كيو كان صعيب عليا وكلشي عندي ما ندير. كما قلت لكم دابا الا بغيتوش امبروفي عندكم لو شوا، ماشي ديك اللعيبه ديال هكا خصك امبروفي بزاف حيت انا درتها وكذا. نو، الا بغيتي طلع من سيلفر لجولد فكر في هاد ثلاثه د الحوايج. هذا هي تذكير. اولا ما تلعبش ال لينز، ما تلعبش ال شامبينز باش تقاد الكومبوزيشن ربما ولا تكونتر بيك ولا شي حاجه. عزل الشامبيون اللي انت واعر فيهم. اوكي، هذه واحد. جوج، لعب على الكي دي اي ديالك. ما يمكنش تعطيني واحد الاو بي جي جي فيه كاع الكي دي اس ديالك طافين وتقول لي حكا ما كنطفروش باد دي سي. وتخيل معايا اد دي سي الصا، اد دي سي هو اللي الوحيده اللي كتلعب فيها على الكي دي اي والفارم. اد دي سي فيه جوج حوايج في السيلفر: انك تفارمي مزيان وانك ما تموتش وانك دير الدامج في التيم فايت. ذات سيت لايك ذات سيت. لعب فور يور كي دي اي. هادي جوج باش تخرج من سيلفر. ثلاثه باش تخرج من سيلفر هي ربما الفيجن. ربما الفيجن شنو نقول، لعب سيف يعني ما تبقاش اذا كنتي ميد لاينر مثلا بوش اند دروم. هذا هو السيلفر فيه بوش اند دروم، ما فيه كاع داك الويف مانجمنت وداك الشيء. ما ديوهاش فيه بزاف حتى توصلوا مثلا بلان دايموند ديك الساعه عاد ديوها في الويف مانجمنت. مين وايل اذا كنتي سيلفر جولد اي سبليت بوشي وفول بوش الدراري، ويكون عندكم فيجن باش ما تكنكاوش. وها النصيحه يعني الثالثه. وهادشي اللي كاين. وشكرا بزاف على حسن المتابعه. كما قلت لكم هذا الفيديو خفيف ظريف، غادي يجيو فيديوهات اخرين خفافين ظرافين. انا عارف يعني خاصني نبقى نلوح بزاف في هاد لاشين. وغادي يجي واحد اخر اللي هو سكريبتد، غادي يكون ناضي. غندخل ما كاين غير الهضره داكشي فهمتيني. ما كاين غير فاكس مورا فاكس مورا فاكس مورا فاكس. انا عارف هادشي كيعجبكم. الا بغيتو تفرجوا واحد اللي هو فاكت مورا فاكت مورا فاكت تفرجوا في هذاك ديال شكسبير. يعني واخا ما حضرش يعني بشي اهتمام كبير داك ديال شكسبير، ولكن كما قلت لكم كتكون واحد الشخصيه اللي هي مشهوره بزاف
واللي نايض عليها قرباله، ولكن كتعرف بلي واحد الزهر هو اللي خلات انها تكون، اننا نعرفوها دابا التاريخ. الا ما كانش هذاك الزهر، راه واخا شكسبير هو ذا جينيوس، يعني واخا كان واعر في هذاك الشيء اللي كان كيقدم، وكان عنده آه وكانوا الاعمال ديالو مزيانين وكذا، راه ماشي ضروري هذا كيعني انه غادي تشهر. الشهرة هي شي حاجه اللي هي انا كتكون معروف، هي شي حاجه اللي كتطلب الزهر اكثر من الخدمه. هذه معروفه. وحتى بحال هكاك انا بغيت ندير لكم بحال هكاك في فيديو باش نطبقها يعني حتى على الانترنت. راه ماشي ضروري يعني الا كنتي كتصايب مثلا شي رسومات مزيانين، ولا كدير مثلا كتلعب البيانو، ولا عندك شي هوايه انك تولي مشهور في الانترنت. خاصك دير هذيك الهوايه، خاصك تقنها مزيان، انا كتقصر في الجيمز وكذا. وهذا مثلا اللي بغى يطلع للستريمين ولا كذا يكون مقصر وعنده ايلو ناضي وكيعرف يهضر وكيعرف كلشي. ولكن خاصو واحد الفاكتور اللي قلت لكم في هذاك الفيديو ديال شكسبير، هو الزهر. اتس لاك الدراري، اتس لاك. لاك هو واحد البلانين، واحد البلانين that we cannot see. luck is the planning that we cannot see. ذاتس ات. يعني الزهر هو التخطيط اللي ما نقدوش نشوفوه حنا. هادشي اللي كاين. نتمنى تكون عجباتكم هاد الفيديو خفيفه ظريفه. ما تنساوش ديروا لايك، ديروا سبسكرايب، ونتلاقاو بفيديو جديد. بيس.